وحدي قاعدة وحدي قاعدة في البيت بلبس ودلع وربي عيال في البيت وحدي اسمع لها سقفة بقى عشان هي مكسوفة. بص بقى، من اللي جاي هتغني احنا ورا. طبعا عايزين نضحك عليها كده، احنا هننام على السلم، عايزين ننام جوه، نقول لها ايه بقى؟ وبحبك وحشتيني بحبك بص دي بص دي اول مره اسمعها، قال لي مش هكذب. وبحبك وحشتيني بحبك وانت نور عيني لو انت مطلعه عيني مراتي بحبك موت. وبحبك وحشتيني بحبك طب والنبي نسمع له سقف. نسكت، احنا ستات بننكر وهتنام وهتعمل جنان، والله عارف. اساليني انا، ده احنا عندنا مخصوص. هتقولوا لي ايه بقى؟ ان جيت للحق انا زعلان واخدة على خاطري وزعلان. شاطر. ده انت عمهم، انت عمهم. ده كده ما بينامش على ده السرير. كده لازم اتعلم منك. ده انا هجيب طبله وامشي وراك اتعلم. بص بقى، مراتك زعلانه بقى، لازم ناكل دماغها، نقول لها ايه؟ عايزه انا اخس عايزه انا اتخم واقفل اطول شعر قص من غير يمين موافق. انت عايزه ايه؟ ده عمهم ده. بص، انت لازم تبقى صاحبنا عامه عشان احنا كل يوم بننام على السرير. بالظبط. احنا بقى هنتخانق برضه، احنا هننكد. ايوه هننكد برضه، هننكد والله. هنقول له ايه بقى؟ هنقول له الحلاق وابونا عايش عيالك انا رايحه عند بابي كنت راجعه. اشمعنى دي بقى غنيتيها؟ ايوه صح كده؟ بس احنا برضه هننام جوه، هنقول لها ايه؟ يا مراتي هاتي بوسه وانا اديك المحفظه، يا مراتي هاتي بوسه وانا بطل محفظه. اتاكي بوسه. لا هاتي بوسه وانا اديك المحفظه، يا مراتي هاتي بوسه وانت حلوه المحفظه. اديكي بوسه؟ اهم حاجه المحفظه يا بيه. طب يا بيه المحفظة؟ المحفظه يا بيه. المحفظه يا بيه. طلعها شاشنا كده والله الفيزا معاها. نسمع لهم سقفه كبيره بقى بالله عليك. اداكي المحفظه. الله كده هبوظ لنا ده الخط. عمهم. طيب خلاص ماشي، اكتب واروح النار وانت تكسب بقى. انت كسبان. المفروض في اخر الفقره ان احنا بنعمل ايه؟ بنقول ايه؟ هاي بوسه